اليوم قاعدة اتمشى بالكراده داخل وتذكرت امي قالت تسوقي لي، واليوم اذا ما تسوق لها ما تخليني افوت للبيت، والحمد لله صار بوجهي ابو مخضر، راح افوت للبيت بخير وسلامه. عمو ابو سيف يا من ارزتي، انا شكلي راح انسى مسواق امي وراح اتسوق لنفسي. تعال تعال شوف. سألوني شو تحطين بشعرك؟ احط هذا بشعري. شنو عنده؟ جوز هند، تعال شو خبراتك؟ guys هذا ما حد يحبه بس ابوي، يعني هو اصلا مر، بس انتوا تحبوه الكبار بالعمر، شلون تحبوه ما ادري. هذا لابويا. يابا هسه امي تقول انت مسوقه ليش ولا ابوك؟ يلا مشي طلعي من البيت، شو اسوي بيك؟ هذا مال السنجاب كستنا خلوه عصب. هذا شتوي كذب، اليوم ما راح اسوق لامي كذب. هذا اسمه كاكا، هذا يجمدوه هيك. اريد بصل اخضر، هذا طيب ويا التشريب. عمو هذا مو المفروض تقص لي اياه، تقص لي اياه قبل ما تعطيني اياه؟ صار انقصت. هذا البيتزا التبسي حطوه بهواية اكلات يعني. مو خوش تسوقين. لا خوش تسوق. هاي اطيب ترى، الحمراء اطيب من البيضة. عندك تفاح اخضر، جماعة ال healthy مثلي يعني يحبون هاي الاشياء. هواي لحيتاني وياكم بال healthy. شوفوا هذا الزنجبيل، هذا تعصروه ويا البرتقال، تبرشوه ويا البرتقال وتشربوه كركم. وهاي اخذ شجر للدولمه؟ لا. تعال اشوفك. هذا ما اعرف شو اسمه، هذا ما اعرف شو اسمه، ما ادري حتى بشنو ياكلوه. هذا شنو عمو انت تعرف كل شيء. زين هذا بشنو ياكل؟ شلون الشمه؟ ها باعوا الفطر مال عمو والفراوله شلون تخبل نظيفة تلهث لهث. والله عمو هاي مالتك المخضر يسوي واهس. ايش قد الحساب؟ 7. ترى بعدني ما مستوقه لامي. اجيب الصندوق تسوقين؟ اي والله هاي امي اذا مو صندوق واسوق لها العراق كله ماكو، ما تطببني للبيت اليوم. يوم اجيب لك قرنابيط تحبيتي ويا البيض. ها حتى تحبين التفاح الاصفر، شوفوا شلون مركزه على الاشياء اللي تحبيها. كل هذا المخضر حلو من عمو ابو سيف، مقابل لحوم محمد ديوان، كراده داخل. يلا bye bye عمو، الصندوق مالتي.